السلام عليكم كبيدات ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي، واي وحده كتشوف الفيديو ديالي تكون في احسن الاحوال واحسن الظروف ان شاء الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم زهور. مبروك العيد بعدا البنات مسبقا، نقول لكم مبروك العيد واخا باقي ما وصلش. المهم نسبقوا لكم البنات، ان شاء الله مبروك عليكم هذا العيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله، وباش ما تمناو يا ربي الحبيب. اي واحد كيتمنى شي حاجة الله يحققها ليه ان شاء الله يا سيدي ربي. كما شفتوا خواتاتي، بديت معكم هنايا، درت واحد التخميله خفيفة يا البنات لهاد الكوزينة هذه فين كنجلسوا. صراحة مع رمضان ما عاودت ما كنت ما هزيتهاش كاع صراحه، يعني كنهز غير مضيربات هكا نشطب تحت منهم صافي وكنخليهم هكاك. ايوا اليوم راني قلت اتفقت هكا شوية بكري، قلت غنضرب عليها بواحد هكا واحد التخميله خفيفة دغيا دغيا البنات. غير ما خرجت الصراحه، ما خرجت من السطح لا حتى شي حاجه، ما شمشت ما والو، غير هكا درت لهم غير سخرت غير المضارب هكا القنت. ايوا صافي الكبيدات ديالي، حيدت هاد الحصيرة، غير الحصيرة الفوقانيه اللي غسلتها البنات صافي هكا دوزت عليها. مع راكم عارفين البنات كنا كناكلو هنا في رمضان وداك الشيء. ايوا صافي الكبيدات ديالي دوزت عليها هكا تدوزه خفيفة برا دغيا دغيا في السطح، درتها هكا كتنشف ودخلت ضربتها بواحد الجفيفه صافي، جففت ومسحت هكا التلفازه وداك الشيء، مسحت هكا الماريو صافي اخواتاتي، ودزت هكا غادي نفرش ان شاء الله. رديت كل حاجة لبلاصتها كما شفتوا كبيدات ديالي. ايوا هادشي اللي كاين غزالات ديالي، نتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي يعجبكم. صراحة كما قلت لكم ما خملتش تخميله البنات نيت، غير داكشي اللي قسم الله وصافي، غا دوزت عليه. قلت حتى وكان ان شاء الله نفطروا، راكم عارفين ملي كنكون انا صايمه والله اخواتاتي ما كنقدر نخمل، ما نكذبش عليكم. Surtout هاد العام هذا حيت قضى عليا ديال بصح البنات، ما نكذبش عليكم. الحمد لله هو مشى، ولكن صراحة دوزت واحد المرضى ومع كنرضع وداك الشيء. الصراحة ما كنقدرش هكا نخمل والله العظيم. راه هادي راه درت لها غير تخميله خفيفة يا البنات، والله العظيم الا نص ساعة ما كاملاش. بالزربه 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 زربت عليه صافي باش نحيدو عليا الكبيدات ديالي. قلت هكا العيد وغنبغيو نفطروا وداك الشيء فيه، مع الاكثرية كنجلسو هنا مع كاين التلفازه هنا البنات، حاطه لهم التلفازه هنايا صافي، اكثرية كنجلسو غير هنايا، كيبغيوش يدخلوا ليا البيت لداخل. كنا كنجلسوا في البيت لداخل غير ايامات البرد البنات، ملي كان البرد بزاف. دابا ملي ما كاينش البرد الاكثرية كنجلسوا غير هنايا. ايوا صافي اخواتاتي، المهم ضربت عليه بتخميله هكا خفيفة البنات صافي. الكبيدات ديالي غسلت هكا الحصيره دغيا نشفات البنات، كاينه الشميشه حارة دغيا دغيا البنات نشفات. ايوا صافي الكبيدات ديالي، وغادي نرد هكا هاد المخيطات كل حاجة غنردها لبلايصتها ان شاء الله. صافي الكبيدات ديالي، وغادي نوجد معكم هكا واحد الفطير خفيف ظريف. صراحة انا مازال البنات مازال ما صايبت الحلوة ولا حتى شي حاجة، دائما معطلة والله العظيم ما عرفتش. المهم حتى لاخر لحظة ما عرفتش نقدر نصايبها اليوم بالليل ولا نقدر غنشري غير هكا غير شي حاجة غير شوية باش هكا باش نفرح الوليدات وصافي. المهم نقدر نصايبها نقدر ما نصايبهاش على حسب البنات، والله ما نكذبش عليكم نقول لكم غنصايبها sûr، نقدر صايبتها راه غنشاركها معاكم، ما شريتها راه غنشاركها معاكم البنات. صافي الغزالات ديالي هادشي اللي كاين. صافي الكبيدات هنا راني كملت كما شفتوا البيت هكا سستو قاديتو ضربت بالتجفيفه البنات صافي. المهم ناضي كناضي. صافي الغزالات ديالي، ودرت هكا نيشان غادي نصايب معكم، غادي نصايب هكا الفطيره البنات اللي قسم الله. خواتاتي واحد الاخت سولاتني قالت لي واش انتي ما عندكش البيجامات؟ لا الكبيده ديالي انا راه كان عندي البيجامات، ماشي ما عنديش اختي، ولكن الاكثرية كنصور بالعبايه. انا كنفضل اختي العزيزة نصور هكا، نصور بالعبايه. فهمتي، العباية هكا مستورة اكثر ملي كنكون واقفة هكا شي روتين كنصور هكا بالعبايه. ملي كنكون هكا واقفة كنطيب داكشي راني كنحيدها، بحال دابا هنا راني حيدت العباية البنات، بقيت لابسه غير هكا بيجامه عادية وكنكمل معكم التصوير. ملي كنكون هكا واقفة وداكشي ما كنبغيش هكا نصور بداكشي قصير البنات، راكم عارفين كنفضل هكا نصور بالعبايه، يعني كنلبس عباية كنصور بها دائما. ايوا صافي الغزالات ديالي، قليل فين تشوفوني بالبيجامه، الا شفتوني بالبيجامه عرفوا شي بيجامه طويلة، اما باش غنصور بالبيجامه بالسروال ولا بشي حاجة ما كنقدرش البنات، ما صراحة هذه هكا انا دايرة. ايوا صافي الغزالات ديالي، المهم هنايا راني غنصايب هكا ساندويتشات البنات. ادم قالك بغيت ال parisienne عامر، ايوا غادي نصايب لهم هكا. صافي الغزالات ديالي، المهم غادي نصايب لهم هكا كما قلت لكم ساندويتشات. داكشي اللي قسم الله البنات غادي نشاركو معكم وصافي. صايبت هكا شوية ديال الحريره البنات، صايبت واحد الطويجين ديال الكبده ديال الدجاج البنات مع بصيله والربيع وداكشي. المهم شاركتوش معكم، كنشارك معكم غير حويجه البنات وصافي، راكم عارفين كنبغي نشارك معكم كلشي باش هكا باش ما يجينيش الفيديو هكا طويل بزاف. كنفضل غير فيديوهات قصارين باش يتشافوا لي، راكم عارفين اخواتاتي قناتي مازال صغيرة، وان شاء الله ملي غيولي الجمهور ديالي وغيولي عندي المتتبعين ديالي هذيك الساعة راه نبقى نطول ليهم هكا الفيديو مرة مرة. صافي الغزالات ديالي، نتمنىها غير هاد 9 دقائق، نتمنى غير تشاف ليا البنات، الله يسهل اموركم باش هكا تعاونوني في السوايع، الله يفرح فضلا وليس امرنا البنات، الله يسهل اموركم. انا كنطلبكم الغزالات ديالي الا جات على خاطركم اكيد، واخا تطلقوا لي غير الفيديو وتخليوه هكا يدوز البنات باش هكا نتعاونوا اختكم، الله يفرحكم الكبيدات ديالي، الله يسهل اموركم. ايوا صافي الغزالات ديالي كيما شفتوا غادي نعمر لهم هكا ال parisienne البنات، عمرتو نيت ديك السوق. قال لي ماما منين غنعضو منين، ولكن درتو في البانيني صافي تبسط داكشي مبقاش هكاك من فوق. المهم درت هكا راكم شفتوا البنات، درت بطاطا مسلوقة، درت الكاشير، درت الخيار، درت الروز، درت مطيشه، درت البصله، درت المهم داكشي اللي كيدار فيه الساندويتش كله درتو البنات. درت زيتون مقطع، درت الخس، درت هكا واحد شوية خيزو محكوك، درت شوية ديال البصله، المهم داكشي كله البنات درتو، عمرتي هكا بيه ال parisienne، درت الطون. ايوا صافي الغزالات ديالي غادي نحطها هكا وغادي نعمر الاخر حتى هي البنات، عاد غادي نديرهم هكا في هذيك الاله ديال البانيني البنات باش هكا يسخنوا شوية. صافي الغزالات ديالي، نتمنى ان شاء الله لو وصلتي حتى لهنا ما تنسينيش اختي من ال like ديالك، الله يفرحك ويسهل في امورك يا ربي ويعطيك كل ما كتمني ان شاء الله، فضلا وليس امرا اختي العزيزة. ولا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي نتمنى اختي تشتركي عندي وتفعلي هكا زر الجرس الا جات على خاطرك اكيد، والله يفرحك والله يسهل امورك يا ربي يا ربي يا ربي. شكرا للاخوات اللي انضموا للقناة، شكرا لكم بزاف بزاف، كنقول لكم مرحبا بكم والف الف مرحبا. شكرا لصديقاتي الوفيات اللي كيخليو لي التعاليق المحفزه ديالهم، وشكرا حتى الاخوات اللي ما كيديروش لي التعاليق، والله حتى شكرا لكم بزاف بزاف، واخا ما كديروش لي التعاليق كتخليو لي اللايكات ديالكم. شكرا لكم الحباب ديالي، الله يفرحكم والله يعطيكم كل ما كتمنوا ان شاء الله يا ربي. الله يخلي لكم ما عز عليكم الكبيدات، الله يفرحكم ويعطيكم مناوين في خاطركم يا ربي. صافي الغزالات ديالي غادي نعمر لهاد ال parisienne الاخر حتى هي ان شاء الله. هكا سبقت هذه درت الطون هو الاول البنات، صافي غادي ندير هكا غندير الشيء الاخر، غندير الخس، غندير مطيشه، غندير البصله، غندير المهم داكشي كلشي البنات اللي باقي عندي تما غادي نديرو. زدت معاهم شوية ديال الروز البنات سلقته. صافي الكبده ديالي هنا راه ما هزاش ديال المعلقة، عصباتني البنات، صافي وليت كندير غير ايديا والله العظيم الا عصباتني. هنايا بطاطا مسلوقة البنات وحكيتها وخلطتها مع شوية ديال الكاشير، كتجي واعرة واعرة في الساندويتش البنات والله العظيم الا كتجي خطيرة. صافي حسن ما كتقطع هكاك محكوكه كتجي زوينة احسن. صافي الغزالات ديالي وغندير هكا شوية ديال الخيار كما شفتوا، غندير هكا ها هو الفروج. شحال هادي ما سمعتوه البنات في الفيديوهات ياكي، ها هو بدا تاني كيغوت والله العظيم، ها هو بدا مصدعني عاوتاني. صافي الكبيدات ديالي، المهم هنا غنكمل معكم هاد ال parisienne الاخر غادي نعمرها. هنا راني كما قلت لكم عمرت اتاي ومجالي واحد الطويجين ديال الكبده ديال الدجاج مع البصله وشوية ديال الحريره وداكشي اللي قسم الله البنات. صافي خواتاتي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. المهم غادي نكمل معكم هذا الشيء، نكمل معكم هذه وغادي نديرهم هكا في الاله البانيني. صافي الكبيده ديالي هادشي اللي كاين، نتمنى ان شاء الله تقبلوا على اختكم، ما تنسونيش من اللايكات ديالكم البنات، الله يسهل اموركم ويجعل في ميزان حسناتكم اخواتاتي، الله يفرحكم يا ربي يا ربي. صافي الكبيدات غادي نكمل هنايا التعمار. هذا ما كان الغزالة ديالي، ما غنصورش معكم الطابله البنات كاملة، المهم كل مرة كنصور معكم هكا القيطه القيطه باش ما تملوش من الفيديوهات ديالي. صافي هادشي اللي كان الكبيدات ديالي. هنايا كيسالي la vidéo ديالي وكنقول لكم السلام عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم البنات، الى.